مشاهدينا الكرام، صحة فطوركم، صحة رمضانكم، مرحبا بكم معنا في عدد جديد من الكاميرا الخفية. رانا حكمنا sport كما عودناكم، كل يوم نطيحوا لاعب من البطولة الوطنية في مقلب المنشطات. اليوم راح نشوفوا لاعب اللي راهو يتألق كثيرا في البطولة الوطنية هذا الموسم، اللي هو حارس فريق نصر حسين داي مرباح قايا. بدون إطالة نروحوا نشوفوا مرباح قايا وكيف قلقناه اليوم، تابعوا معنا. مشاهدينا الكرام، صحة فطوركم. ال victime تاعنا اليوم لاعب نصر حسين داي مرباح قايا، يا درا كيفاش راح يرياجي. كما العادة البداية راح تكون ب les analyses. واش شحال نكره هنايا بابا، شحال نكره هنايا بابا. بصح والله حيرتني. عاد شوف. ها لا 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 الله يبارك عليك. ما تكسروش بصح. هذاك كسروش. bon زين مزيان. جستاني يقول واحد sept fois. شوف واش قلت لك، قلت لك فاهمة. كيفاش تفيق كيما قلت لي؟ Un trait دوك هذه تكفينا نعمرو tube. وين تفيق بلي trait هكا؟ نشوف من بعد. ها؟ مادام كاين واحد يوم معاهم. هاولي. لأنه بعتوكم على مراتكم ياك؟ لا لا بعتهم كما ما نعرفوش. les rapports كل واحد وحده، بصح les bilans. تسمى هذا اليوم تاع المال ياك؟ ها؟ هذا اليوم تاع المال. ايه دوك تبان لك هنايا لا خرج لك un trait. تسمى هكا؟ هذه تاع واش نقول لك، الله اكبر. ها؟ الله اكبر. positif. positif. خلات عليك يا مربح. واش راني نضرب انايا باش تخرج positif؟ ماك تضرب، واش كليت ماشي واش ضربت. وكليت كبده فيها positif. قولي تاع كبده فيها عظم. واش كليت؟ ما كليت والو، راني ناكل والو. انا ما كنتش معاك. ايه. وكان صورت واش كليت. ها؟ وكان صورت واش كليت. واش نصور حنا؟ خلاص يعطيك الصحة، وتاكل تصور c'est صح. في الدار. كي تقول لي واش كليت انا كيفاش بدي نامنك؟ انا كي تقول لي واش كليت انا فهمتك ال principe تاع التكنيك، ما كذبتش عليك. فيتامين البارح في ال match، vitamine C تشيني. شربت اتاي. ها؟ شربت اتاي. اتاي البارح. ماشي اتاي. البارح بالك شيشة البارح. شيشة. شوية. جبتها لعمرك. هذا شوف تباني بيها ما تروحليش بعيد. ما تهربيش برك يرحم بوك، راك قلت بلي شيشة. راجع. حتى ما كان شيشة فيها vanille، واش عندك شيشة؟ انا لا ضمني. عييت. ها؟ عييت. الله عييت. officiel سعد وجماعه officiel كيما نكذب عليك. شيشة officiel. officiel. انا بدوني نقول لك، ما نقول لك، هذا ما نقولكش. officiel. هذه سيراسيون تما انت. خسر عليك. لا لا حبي قلنا لا ما نحبش نفتح الناس. كيفاش؟ لا حبي قلنا لا ما نحبش نفتح الناس. انا officiel. كيما ما تحبش على روحك ما تحبش على الناس، تعرف؟ officiel شيشة. officiel. وقت مخك هكا. مخك هكا 4 سنين. كذا. يقول بني علي بربع. واحد كان معاك؟ manager تاعي. يدخل. خليه يدخل خليه. انا ما كانش معاه. oui خالد. يا اروح ادخل. زهيدة دخلت ال manager ديالو اللي هو complice معنا نهار اليوم. شكون خويا؟ manager تاعي جماعة وهو اللي يسلب الامور تاعك. bien sûr. على بالو. انا بالي قال لك لقاو positif في مصر ودوكا positif. دوكا. كيف positif؟ نهار العام. اسمع هو اسمح لي. نعم. هو جا نصحك. ها؟ هو جا نصحك. نصحني على العام كاع. كيفاش انا نصحك؟ ما يقدرش تقول دوكي. jamais. دوكي. راك تضحك. غادي نقول له. خينا. عباك ما يحط عليه السكر واش راك تضحك. تسجل بيا ولا؟ ماشي نضحك يا لا لا تضحك. عباك انت مخك قاعد تضحك. قال لك كوبارا. كوبارا ما اليوم. واليوم كوبارا بان. juste طحت في كوبارا بان. هما كيفاش يديروا اسمح لي. لا. بكره هكا صح. هاك جا راني تنعش. اسلام ما خلاهش يتنفس وصدم عنده directement. ما عيش حتى الواحد madame s'il vous plaît راني فيه fini. خلينا déjà اسمع يرحم بابك madame s'il vous plaît. لا لا يرحم بابك. خلينا يبدا madame s'il vous plaît. الله يستر. خلينا نخرج. واش كاين؟ وش يصور اسمع ديال الكاميرا كيف روح مدام يا حبابك خرجي معايا هادو روح. ويا سيدي ها بدا العاجل. الله يستر الله يستر. خلاص هذا تبعك. انا الطبيب قال لي خرج positif. ايه قال لي positif. خلاص ديرها. واش يدير؟ واش يدير يا محمد؟ سي محمد واش كاين؟ واش دير؟ واش دير يا محمد؟ انا نسنيف انايا. نحن التليفون. والله العظيم والله العظيم شوف يا سنيف انايا. انا ما سنيف ما والو. السلام عليكم اخويا. والله العظيم ما كاين والو. انا سمعت شيش دي جور معايا شيشة البارح في السلام عليكم. هذه هي، يا نروحو كاع يا نريحو كاع. شيشو تزير كومبلي شيشو الحمد لله معروف انا بالاخلاق تاعي. الشيشة نديرها مع الشيشة انا كاين les joueurs الاخرين كاع يشيشو يلا دروك انا الحمد لله انا الناس ما تعرفين الاخلاق تاعي. ويا سيدي خلط انا شوية ما مشي ديك لا غادي شوف راسني نصبر دور اللي يحكموا منشطات. يا قايا يا اخي صاحبك شاوشي ولا لا لا؟ بارك الله فيك خويا، يعطيك الصحة. نطلع كاع ليش؟ لا كاش مشكل، بارك الله فيك. بارك الله فيك، ربي يحفظك خويا، صحيت. لا خويا signer le rapport باش وين؟ معليش نصور صور. يا مرباح هذه ما كانت غير caméra cachée. نقولوا لك vrai حصلت روحك مع الشوشي، شوف كيفاش تحلها. الله يعيب عليك اقسم بالله. نقولوا لك صحة رمضانك وينعاد عليك بالصحة والهنا، ودير في بالك حاجة، ماشي غير انت اللي جلست معانا، عندهم les joueurs ما حيشوفوا من عندنا هذا العام. كنت شوية واستعيطوا في التليفون نقولوا دير 4 سنين ومخدر ومنشط. خويا واش نقول لك انا؟ الناس راهم يسمعوا فيك واش طالب في رمضان هذايا. نقول لهم صحة رمضانكم، كما يقولوا جوزوا بخير وعلى خير ان شاء الله بالصحة والهنا، وصحة رمضانكم الجزائريين. صيدوني ما صيدوني. يعطيك الصحة.